والله انا بكلمكم النهارده مستفز جدا جدا جدا. عشان كده قررت ان انا اطلع واتكلم. بنسأل يعني ليه المنتج بيوصل للمستهلك غالي جدا؟ المنتج ده بيوصل للمستهلك غالي جدا ليه؟ طبعا هم في الاول قالوا ان السوري جه. يعني انا بغض النظر عن ان سوري ومصري والكلام ده، وان احنا كلنا اخوه واحنا كلنا هم قاعدين هنا في بلدنا، يمكن هم شافوا الخير في بلدنا ما شافوش في اي بلد تاني. ده بحكم معاشرتي ليهم. بس ما ينفعش ان احنا نكون في بلدنا واسمع ان السوري احسن منك او افضل منك او جه علمك. لا، ده مش صح. ده الحقيقه بيتقال من ناس مننا احنا ليها مصالح شخصيه. تعالى انا بس هوريك، او انا يعني انا قررت يعني افضح اللي بيحصل في المهنه دي. مش مهم بقى ايه اللي هيحصل بعد كده وايه تبعياتها. يا رب اسيبها حتى خالص، انا بقالي 40 سنه في المهنه دي. بس الحقيقه مستفز جدا. يعني النهارده استفزيك جدا. احنا لسه بنبدا نشكل شتوي عشان الناس تشتري شتوي. يعني احنا بنشكل من دلوقتي عشان الناس تبدا من الشهر الجاي ولا حاجه، ولا هتشتري الشتوي. ابص الاقي منتج نازل لي بالصوره دي، طبعا بغض النظر عن الاسم بتاع مين او ليه. بص يا سيدي، المنتج اهو. بص بقى، احنا نازلين ادي ايه، علبه. كان ممكن اول تحط في دي بس وكيس وفيها وشكرا شنطه. دي متكلفه اكتر من 8 9 جنيه دي، عشان تطبع وشين ورق بالمنظر ده كده ديجيتال بالمنظر ده، مش اقل من 8 9 جنيه. لا ده لا ده بص هتوصل لك انت بكام؟ انا مش بكلمك دلوقتي 8 9 جنيه. دي بص يا سيدي، دي جوه دي جوه دي، واخد بالك؟ دي كمان جواها نفس النظام، وش وظهر. انا بسرعه بس عشان انا مش عايز اوري اسم المنتج مين. طبعا مش عشان هم بيفيدوا البلد ولا عشان هيقاضيني ولا حاجه. لا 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 لا، هم اساسا ما فيش حد منهم لا عنده بطاقه ضريبيه ولا سجل تجاري ولا اي حاجه من دي، ولا بيفيد البلد في شيء. بص يا سيدي، دي كده دي 8 9 جنيه، ودي مش اقل من 4 جنيه 5 جنيه، مش اقل من كده، لا تزيد. واخد بالك؟ دول كده عشان هو يروح يدفعهم للمطبعه اللي عملت له دول، اللي صنعت له ده الشنطه دي. دول كده عليه هو مش اقل من 14 جنيه عليه هو عشان يدفعهم للمطبعه، مش اقل من 14 جنيه. ال 14 جنيه دول حضرتك لما يجي هو المنتج ده نفسه يسعره بيعمل ايه؟ انا بقول دي خامتها بقد كده 3 قروش، الكيس ده ب 3 قروش، دي بقرشين، وده بقرشين. كل حته جواها كرتونه، بنطلون جواه كرتونه، والدفايه نفسها الحته نفسها جواها كرتونه. طيب دول بكام حضرتك عليه؟ دخلنا في 15 جنيه كده اهم، 15 جنيه. انا ضفتهم على المنتج، لان انا لما باجي اسعر منتجي بقول ايه؟ بقول خامه بكام، صنايعي بكام، اكسسوار بكام، الكارت والهاند الكارت بكام، التيكت اللي جوه ده بكام، دول بكام. واخد بال حضرتك؟ دول كده التغليف ده احنا بيتلعب بينا، احنا بيضحك علينا. دول كده ب 15 جنيه، نهايتهم في الاخر في الزباله. 15 جنيه، انا مش بقول لك دول 15، هم وصلوا للمستهلك اكتر من 35 جنيه. ازاي حضرتك؟ انا ما بكدبش عليك، مش حاول. دول كده 15 جنيه. لما جه هو يسعر منتجه اقل ما فيها ضاف 40% ليه. 40% دول داخلين في ال 40% بتوعه من المنتج. يعني هو ضاف عليهم كمان 15%، 40%. لما بيجي يسلموا من المكتب اللي انا جايب منه الحته، مكتب التوزيع بتاع الشغل، بياخد 20%، فهو بالتالي بيضيف له 20% كمان لده للمكتب. ادي 60%. 60%. لما دخلت لي انا هنا، انا برضو بضيف على المنتج توتال كامل زي ما هو حضرتك. يعني ده جايه لي نازله لي ب 140 جنيه، فانا لما هاجي اضيف اقل محل في حاره في زنقه في مكان صغير قد كده ملوش لازمه،
هيضيف عليها 40%، 35، من 35 ل 40%. واخد بالك؟ ده اللي ما عندوش عماله وما عندوش نور، الراجل اللي هو قاعد وما عندوش ايجارات طبعا كبيره ولا بتاع، الراجل اللي هو قاعد في محله صغير كده على قده هيضيف 40%، 35 40%. يبقى الحته دول، يبقى انا اللي بتكلم عليهم اللي هم كانوا ب 15 جنيه وصلوا لك انت حضرتك ب 30 جنيه. واخد بالك؟ ب 30 جنيه حضرتك على المنتج، وصلوا ب 30 جنيه دول اللي هم اساسا السوري نزل علمني ازاي اضحك على شعبي، لان انا بقيت اعمل كده والمصنع بيعمل كده، وهوريك مصانع مصريه بقت تعمل كده دلوقتي مضطره غصب عنها لان هو عايز الشكل. واخد بالك حضرتك؟ ده بعد كده هتترمي في الزباله، في باسكت الزباله كده، شكرا. تعالى بقى لمضمون الحته اللي هي نازله لي ب 140 جنيه، دي مضمون الحته الدفايه اهي، نازله لي ب 140 جنيه. انا وزنتها على الميزان بحق لا اله الا الله 600 جرام، 600 جرام في 98 في 100 جنيه، في 100 جنيه الدفايه وش واحد اهي، اهي وش واحد اهي، واخد بالك؟ مش داخل في 100 جنيه، يعني دي ب 60 جنيه، وصلت لي انا ب 140 جنيه، وصلت لي ب 140 جنيه. دي ما فيهاش شغل على فكره، دي الصنايعي يوم ما ياخدها ب 5 جنيه يبقى هو بس ايده وش وظهر، ما فيهاش اي حاجه خالص غير شريط الرقبه اللي هو ده، اللي هو ما يتعداش نص جنيه الاستيك، اللي هو حته الاستيك دي كده ب 60 جنيه خاماتها، ومصنعيه 5 جنيه 65 جنيه. حضرتك انا عشان توصل لل 140 جنيه هنا، 140 جنيه 100 حاجه و40 148 او 147 دي، واخد بال حضرتك؟ بالفواتير، وهوريك الفواتير لو انت عايز تشوف. انا هضيف عليها 35%. بقول لك لو انا في زنقه في حاره كام؟ مش انا بس اللي هضيف، لا ده في حضرتك محلات في وسط البلد وايجاراتها كبيره وعندها عماله وعندها انوار وعندها ايجارات كبيره، فبالتالي هو هيضيف له مش اقل من 60 ل 80%. مفيش حد بياخد اقل من كده، ويمكن 100% كمان تحت اللي هي المحلات الكبيره. طيب يبقى المتوسط 60%، 60% في 140 جنيه بكام؟ انا ضفت عليها 70 جنيه كمان، وصلت ل 200 جنيه 210. دي اللي هي اساسها المضمون نفسه 65 جنيه 60 جنيه، وصلت للزبون 210 و200 جنيه. دي عشان نرجع نقول حضرتك ودي ايه؟ دي حاجه فرضوها علينا، لسه احنا هنتكلم كتير قوي بعد كده في ان ازاي هو احتكر السوق الصناعه، وازاي فرض علينا خامات معينه هو مستوردها، وازاي ادانا الالياف الصناعيه كامله، وازاي يعني ايه الالياف الصناعيه سواء الفولر سواء الهايدي سواء الشعيرات، الحاجات اللي هو فرضها علينا وفرضها على السوق المصري لان هو احتكره، ازاي فرضها علينا. والقطيفه طبعا اللي هي المستورده كلها، السمر اللي هو الصناعي، السمر الميلتون الصناعي، كل الحاجات الصناعيه هو ما بيشتغلش الا فيها، انما المنتج المصري هو اللي بيشتغل الاقطان. والله جماعاتهم وناسهم هم بييجوا يشتروا من عندي، انا في وسطهم، انا في وسط الناس دي اللي هي احتكرت السوق بتاع صناعه الملابس اللي هو تعداد 7 مليون. احنا 7 مليون عامل في المهنه دي، احنا 7 مليون عامل في المهنه دي. يعني ايه 7 مليون عامل؟ يعني ربع الشعب المصري، ربع الشعب المصري. انت احسب كده كل عامل عنده هو ومراته وعيلين باربعه ب 28 مليون. بس انا مش هقول لك عيلين، مش عندوش اكتر من كده. ازاي الناس دي ضحكت علينا كده؟ طب ما انا عندي المنتج هو ده. انت فرقت معاك في ايه حضرتك يا مستهلك ان انت تاخد دي كده في كيس كده اهو ب 30 قرش؟ ما انت رميت ده كله، رميت 35 جنيه في الزباله. اقتصاد بلد كله بيضيع. ليه كده؟ ليه احنا شعب كده؟ انا مش عايز اقولها، احنا شعب ليه كده؟ احنا بيضحك علينا ليه بسرعه؟ والله اهو منتج مصري برضو، انا مش جايب منتجي ولا مصنعي، انا عندي طبعا مصنع وهكلمكم منه وهتكلم تاني. المنتج اهو قطن مسكي مكه، او بلاش الاسم عشان ما نزعلش. الراجل يا دوب الصوره دي بتكلفه 65 قرش و 33 قرش، يعني الجنيه، واخد بالك؟ بيحاول
يخفض على المنتج، على المصري. بيحاول يجيب يعمل حته لاهله كويسه، ما تتعبوش. اشتغل يوم ما بيشتغل مخلوط حضرتك قطان ما بيشتغلش اكتر من 65 قطن و35 بوليستر. الناس دي ما فيش حاجه خالص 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 في منتجهم قطن. الناس دي هم نفسهم وناسهم بييجوا يشتروا من عندي من مكاني من هنا، والله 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 واحلف يمين وهصور لكم ناس بنفس الصوره يقول لك لا ده مصري ولا سوري. انت اللي بتضحك عليك، انت اللي بيضحك عليك كمصري. تخيل انا برمي كام بعض قد ايه عشان البيه يعمل لي منتج يضحك عليك يزغلل عينيك بشويه اللعب والتهريج دون، يزغلل عين حضرتك بيهم وعين الزبون عشان حضرتك انت عايز تخرج بيها كده. خرجت بيها كده وصلت لحد البيت كل ده اترمى في الزباله. 35 جنيه. ده مش 35 جنيه بس ولا 30 جنيه بس، لا حضرتك ده انت هو مديك المضمون ايه؟ انت مديك المضمون ايه؟ حضرتك انا هوريك شغله كمان. بص يعني انا هوريك، والله هوريك شغله اهو. اتفضل تعالى حضرتك امسك. مفيش حاجه مظبوطه، مفيش مهنه، مفيش صنعه، اللي جوه اي كلام. الناس دي خدت المساحه بتاعت الصيني، المساحه اللي كانت موجوده عندنا في الصيني بعد ما وقف هم خدوها. ما يضحكش عليك، اشتري منتجك، منتج بلدك. الجنيه اللي داخل لك الجنيه اللي داخل في منتج مصري، انت خش اسال ده مصري ولا ملته ايه. انت خش اسال كده. انا هشتري المصري، هشتري بتاع بلدي. ليه هشتري بتاع بلدي؟ عشان الجنيه داخل لبلدك. الجنيه داخل لبلدك. السوري خزنته دولار من اول ما دخل. السوري من اول ما دخل حضرتك فلوسه اتضاعفت. لو داخل بمليون دولار بقوا مليون دولار، هم داخل عشان يشتغل ب 7-8 مليون بقوا 18 و20 مليون بعد ما تعويم الجنيه. فهو مش فارق معاه ان هو يعمل ده ويرميك ويضحك عليك ويضحك عليك. انا هقول لك بعد كده ازاي احتكر المهنه، وازاي بيقفلنا، وازاي 80% من المصانع المصريه قفلت فعلي ويمكن اكتر. هقول لك ازاي يا استاذي يا صنايعي يا مصري. هقول لك بعد كده حضرتك، لان انت بتيجي تقول لي لا ده اصل السوري رفع من قيمتي وبيديني اكتر منك وبيديني اكتر من المصنع المصري. لا حضرتك هعرفك بعد كده ان انت قليت ما زدتش. انت حضرتك كنت ايام ما احنا كنا مشغلين ما كانش فيه السوري قبل تعويم الجنيه طبعا وقبل ما يغور مرسي. كنت شغال بكام؟ كنت شغال ب 100 جنيه، كنت شغال ب 600 جنيه و500 جنيه في الاسبوع. تعالى حبيبي، ال 500 جنيه وال 600 جنيه كانوا بكام في اليوم؟ كانوا بكام؟ كانوا ب 12 دولار. انت ال 100 جنيه كانت بكام؟ ال 100 جنيه اللي حضرتك بتاخدها يوميه وقتها كانت بكام؟ كانت ب 12 دولار. صح؟ ما هو كان ساعتها البنجلاديشي شغال اللي هو كان بيهرب من المنطقه الصناعيه، وكانوا شغالين كانوا بيشتغلوا ب 10 دولار، كانوا بيشتغلوا ب 300 دولار في ب 300 دولار في الشهر. حضرتك يا بيه دلوقتي بتشتغل بكام دولار؟ ما تحسبها ليش بالجنيه، ما تقوليش رفع مستواي. انت هو رخصك. انت لغايه دلوقتي هو مستعبدك بعد ما قفلنا. والله ما علقش. انت كنت ال 100 جنيه كانت معيشاك وبتقول فضل ونعمه. كانت الدنيا وحشه وكل حاجه، وكنت تعبان، كنا خارجين من ثوره وكنت ماشي. بس انت كنت بتشتغل ب 12 دولار. تعالى ال 12 دولار دلوقتي بكام؟ ال 12 دولار اضربهم في كام النهارده؟ اضربهم في 18 بكام جنيه؟ بكام؟ يعدوا ال 200 جنيه. انت بتاخد 6000 جنيه؟ انت بتاخد 6000 جنيه في الشهر؟ لا انت بتاخدش 6000 جنيه في الشهر. مفيش حد بياخد 6000 جنيه، مفيش صنايعي لا بتاع اوفر ولا بتاع سنجل ولا اورليه ولا الجوكر ولا اي حد بياخد 6000 جنيه في الشهر. انا مش بقول لك دلوقتي، لا انا هقول لك بعد كده ليه هو قللك. انت قليت. انا يعني معلش بس انا كنت مستفز دلوقتي، انا ما كنتش هتكلم. والله ما كنت ناوي اتكلم. بس انا فوجئت. انا لما رايحين يشكلوا المحلي، انا ليا محلي، انا تاجر قبل ما اشتغل وصنايعي من 40 سنه وفاتح مكان من 40 سنه صنايعي، وعندي مصنعي ومعروف كويس قوي للمكاتب ومعروف كويس قوي
ومعروف كويس قوي للسوريين، اخوات السوريين، انا ما بقولش حاجه، بس هو دي طريقتهم، ده شغلهم، هم تجار، هم بيضحكوا عليك، هم بيضحكوا عليك. ما حدش غلى المنتج الا السوري، مش انا، مش المصري. المصري قفل خلاص، شكرا، كتر خيركم. المصري قفل، والدوله ما حمتهوش، ما خدتوش في حضنها عشان ما يقفلش. لان انا ناس دخلت بفلوس كبيره واموال كبيره، بس الدوله مش واخده حاجه منه، مفيش راس مال. معلش انا هتكلم بعد كده في الحته دي، بس انا بقول لك ده انا استفزيت منه، استفزيت منه الدفايه دي. واللي في المهنه هيفهم يعني ايه. انا بقول لك 600 جرام بيتباعوا عندي في المحل ب 200 جنيه عشان شويه ورق، في الاخر هيترمي في الزباله. صح صح يا بيه، فهم اللي بيشتري يا بيه. احنا بقينا شعب ليه كده؟ ليه كل حد بيضحك علينا؟ والله دول ب 30 واكتر من 30 جنيه. شكرا.